صحيت مذعوره يعني، لكن بعد ذاك يعني بعد ثواني كده استوعبت انه انا وين واللي بيحصل ده شنو. المؤسف انه لحد الان بتنتهك كرامة النساء. ما كلهم بيكون، لانه ما جربوا انهم هم يكونوا قاعدات ويجيون الاكل. الدولة المدنية هي اذا طبقناها ما بنطبقها بمعزل عن حقوق المراة او قانون الاحوال الشخصية. اغتصاب 200 امراة في قرية، دي مسألة يعني مفترض انها تهز العالم كله. الآية جات ليه؟ لانهم بقوا كتار وبقوا ما قادرين عليهم، فاذا حتى ما قتلوه ما في مشكله، ما في تناقض اصلا بين سيداو والموروثات والتقاليد. عدم وجود القوانين المحلية اللي بتضمن حقوق النساء. بس ما كان عندي مزاج انه ادخل المطبخ ده اصلا. يعني التجار، الموظفين، يعني كل الناس عايشين في مستوى حياة متقارب. يعني ابوي قال لي امشي امشي شوف الحاصل شنو. تأبين قوي جدا، ويعني حقيقة يليق بسيرة الأستاذة. أنا فشلت فيها، يعني هي أنا بفتكرها موهبة، ما أي زول بيقدر يزغرط. يعني يمكن في السودان هنا عندنا زي ما بيقولوا يوم شكرك يوم موتك، فبنفتكر إنه نحن ما قدمنا لسه للمرأة السودانية بدون ما حتى تعتذر له. يعني بالعكس، يعني احنا كان في البداية رفضنا ده كان بيقابل بعنف. يعني انتظرنا الاذاعه، في انه كانوا بيذيعوا طبعا الناس بالراديو. لما انتهيت من الدبلوم وجيت راجعه لقيت احالوني للصالح العام. يعني احنا بنطالب بالتوقيع على السيداو، وما نحن برانا، يعني كثير من التنظيمات النسائية.